ربي عالم. هو يقول دوك، هو يقول مفبركه، وكاين العلم في الجزائر. الماشينه هذيك ماشي انا عيطوا لي كشاهد، عطيت مادام فهد، مادام السي فهد حلفايه، هذا السي فهد فايا جبد الاسم تاع العائلة وجبد الكلام على الشخص. انا عيطوا لي، جيت par respect للهيئة و par respect لكرة القدم و par respect لوفاق سطيف ولهاد المدير العام اللي عندي علاقة مع كاع رؤساء الفرق الجزائريه. تكلم كلام، هو حر واش يتكلم، وانا عندي ربي والادلة اللي تثبت انه الحقيقة تبان. مشي اليوم غدوه، والعدالة ان شاء الله سوف تثبت كل شيء ان شاء الله. ربي عالم. هو يقول دوك، هو يقول مفبركه، وكاين العلم في الجزائر. الماشينه هذيك ماشي واحد تروح تعطي له ولا يعطي لك، ماشينه تعطي لها تليفون تخرج ولا صح ولا ماشي صح.